في أواخر القرن ال19 المهندسان هنري جرانت وفريدريك تايلر عملا على مبادئ الإدارة العلمية واتبعا منهجية مدروسة وعقلانية لإدارة المصانع. واليوم في عالمنا الحديث نسمي هذه المنهجية بالورك فلو، وباللغة العربية يسمى تدفق العمل أو سير العمل. فما هو تدفق العمل، سير العمل، ولماذا تتبعه كل الشركات والمؤسسات والحكومات الناجحة اليوم؟ وكيف يمكن تطبيقه والاستفادة منه على الصعيد الشخصي؟ للجواب على هذه الأسئلة أنا محمد وحيد. السلام عليكم ويلا بينا. تدفق العمل أو سير العمل workflow هو إجراء قابل للتكرار يتكون من سلسلة من المهام التي يجب إكمالها في تسلسل محدد ومتماسك. ببساطة هي مجموعة الخطوات المطلوب تحقيقها لإنجاز أي عمل. مثلا عندما تقوم بالتقديم على وظيفة في إحدى الشركات، فإن كل ما يحدث من لحظة تقديمك للطلب إلى لحظة توظيفك هي سلسلة من الإجراءات المحددة من قبل الشركة. وفي بعض الشركات المتطورة قد تكون هذه الإجراءات مؤتمتة بالكامل، مما يوفر الكثير من الوقت للشركة ويضمن توظيفها للكفاءات المناسبة. ولكن فوائد تصميم تدفق عمل سير العمل workflow لا تقتصر فقط على توفير الوقت، بل هناك العديد من المزايا التي قد تستفيد منها. يساعد تدفق العمل أو سير العمل الناجح على تحديد أوجه القصور في الشركة، حيث يمنح تصميم تدفق سير العمل أصحاب العمل فهما أفضل للأنشطة اليومية للمؤسسات من البداية إلى النهاية. سأعطيكم مثال على ذلك. فريدريك تايلر، الشخص الذي ذكرناه في بداية الحلقة، كان مهندس ميكانيكي بارز في القرن ال19، وهو ملقب بأب الإدارة العلمية The Father of Scientific Management، وهو صاحب نظرية تايلوريزم المسماة باسمه التي تتحدث عن نظم إدارة المصانع في القرن ال19. قام تايلور بتطبيق دراسة Time and Motion، الوقت والحركة، حيث شاهد وسجل الحركات المختلفة في المعمل ومدتها. فبعد مشاهدته لعملية جرف المواد الخام أثناء تفريغ عربة سكة حديدية، اكتشف أنه من خلال تصميم المجرفة يمكن إنجاز العمل بشكل أسرع، ويمكن استخدام المجرفة لفترة أطول قبل أن تتلف. هذا ما تستند عليه نظرية الإدارة العلمية: تحليل العملية وتحديد العوائق وإيجاد الطريقة الأكثر كفاءة لإنجاز المهام. يمكن أيضا من خلال اتباع تدفق سير عمل ناجح خفض تكاليف وزيادة الربح، خصوصا إذا كان تدفق العمل عمل مؤتمت، لأن أتمة تدفق العمل تساعد على تنفيذ العمل بشكل أسرع، فذلك يؤدي إلى زيادة إيرادات الشركة. سأقدم لك مثالا على ذلك. إن توفير الوقت منطقيا يوفر المال أيضا، فعند أتمة تدفق العمل يصبح الموظفون قادرون على تكريس المزيد من الوقت للأنشطة المدرة للدخل بدلا من المهام اليدوية التي يمكن القيام بها تلقائيا، مما يزيد من الربح ويزيد أيضا من رضا الموظفين عن عملهم أيضا. وهناك فائدة أخرى لاتباع تدفق العمل بالنسبة للشركات هي زيادة الشفافية. فمن خلال استخدام خطة تدفق العمل يتم تحديد واجبات كل وظيفة بوضوح، حيث يعرف الموظفون ما يتعين عليهم القيام به وما يمكنهم توقعه، مما يزيد من الثقة والرضا الوظيفي. فمع وجود خطة ثابتة لتدفق العمل يعرف الموظفون قنوات الاتصال المناسبة وإلى أين يتجهون للحصول على إجابات لأسئلتهم، فيصبح الموظفون أكثر إنتاجية ولديهم علاقات أفضل مع الإدارة. وهناك العديد من الفوائد الأخرى بالنسبة للشركات. ولكن هل يكفي تصميم خطة تدفق العمل لضمان النجاح؟ فكما يؤدي تكرار الخطة الناجحة لتدفق العمل المبسط والمركز إلى الحصول على نتائج إيجابية، فإن الخطة الضعيفة لتدفق العمل المعقدة والمشتتة تؤدي أيضا إلى نتائج سلبية، وبالتالي تؤدي إلى الفشل. فلا يمكنك تكرار نفس العمل وتوقع نتائج مختلفة. ومع ذلك تتمسك العديد من الشركات بالطرق والتكنولوجيا الفاشلة بدل من قضاء الوقت في الاعتراف بالمشكلة الحقيقية. إليك طريقة يمكن من خلالها تحسين تدفق العمل الخاص بك أو بشركتك للحصول على نتائج أفضل. الخطوة الأولى: ارسم خريطة تدفق العمل الحالية. حدد في كل مرحلة من مراحل العملية وكيف ينتقل العمل من شخص إلى آخر، وستحتاج إلى تحديد عدة أشياء مثل المهام التي يجب أن تكتمل، من يكملها، وكم من الوقت تستغرق، وهل هناك أي أوجه قصور أو اختناقات، من يقوم باتخاذ القرار النهائي، ماذا يحدث بعد الانتهاء.
عليك التأكد من الحصول على أكبر قدر ممكن من البيانات حول تدفق عملك. الخطوة الثانية: تحليل تدفق العمل وإعادة تصميمه. الآن ستحتاج إلى تحديد المشكلات وتحديد السبب الجذري لها عن طريق تحليل كل مما يلي: مصادر التأخير، تكرار المهام، الخطوات الغير ضرورية التي تؤدي إلى عمل إضافي، والمسؤوليات الغير محددة. وإذا وجدت أي إصلاحات فورية يمكن تطبيقها اليوم فابدأ ونفذها وقم بتحديث خريطة تدفق العمل. ولكن قد تسأل نفسك: أنا لا أملك شركة، ألا يمكنني الاستفادة من خطة تدفق العمل على الصعيد الشخصي؟ بالطبع يمكنك ذلك. في الحقيقة يمكنك تصميم نظام تدفق عمل شخصي يمكن أن يساعد في تقليل توترك، وقد يساعدك على الشعور بمزيد من الرضا، مما يزيد من فرصك لتصبح شخصاً أكثر نجاحاً. حيث يشير نظام إدارة تدفق العمل إلى مجموعة من العادات والسلوكيات التي نتبعها لإدارة حياتنا بأكبر قدر ممكن من الكفاءة من أجل تحقيق النجاح. مثلاً عند حفظ جميع مهامك والتزاماتك في مكان واحد كتطبيق على هاتفك أو مدونة صغيرة، ستشعر حتماً بالراحة وستعطي عقلك فرصة للتوقف عن القيام بأشياء مجهدة وصغيرة، مثل تذكر جميع التفاصيل الصغيرة المتعلقة بحياتك وعملك. ستتمكن من نقل هذا العبء من عقلك إلى مكان آخر، وهذا سيحرر مساحة من الدماغ التي تحتاجها لإطلاق العنان لعبقريتك وإبداعك. وهنا تبرز أهمية التدوين الذاتي على مفكرة ورقية أو إلكترونية على الموبايل، سواء كان في حياتي العملية أو حتى على مستوى الحياة الاجتماعية والنفسية. والآن نتكلم عن الحكومات. هل بإمكانها هذه الحكومات استخدام تدفق العمل من أجل تحسين جودة الخدمات للمواطنين؟ تعد الحاجة إلى الحكومة الإلكترونية (e-government) إحدى القضايا الاستراتيجية الرئيسية التي تواجه الحكومات المحلية، وقد تحدثت عن هذا الموضوع بالتفصيل في حلقة الحكومة الإلكترونية، ورابط الحلقة موجود في الوصف، ولكن سأشرح الموضوع الآن باختصار. كلنا نعلم أن التحول الرقمي أصبح أولوية لا يمكن تجاهلها، فيتعين على الحكومات والمؤسسات والشركات تقديم خدمات أفضل لتلبية مطالب المواطنين. مثلا يساعد استخدام تدفق العمل Automated Workflow على التقليل أو التخلص من عبء الأعمال الورقية المرتبط غالبا بالقطاع العام أو حتى المؤسسات الصغيرة أو الكبيرة، حيث أنه باستخدام النماذج الورقية التقليدية يجب إدخال المعلومات يدويا في النظام، وفي حال فقدان جزء من المعلومات ستحتاج المؤسسة إلى استدعاء المواطن مرة أخرى. يمكن القيام بإجراءات أو استجابات محددة تلقائيا، مما يقلل من الحاجة إلى التدخل البشري، فيقوم النظام تلقائيا بإعلام المواطن مثلا بأنه قد تم استلام طلبه أو معالجته أو الموافقة عليه. وقد تم إثبات فعالية استخدام الأنظمة المؤتمتة، فبحسب دراسة قامت بها مؤسسة البيانات الدولية IDC في عام 2019، فإن بعض المؤسسات التي استخدمت نظام تدفق العمل المؤتمت قد قللت من الأخطاء بنسبة 67%، وزادت إنتاجية الموظفين بنسبة 64%، ووفرت تكاليف بقيمة 60%. إننا في عصر شديد المنافسة، وفي بعض الأمور شديد التعقيد، بحيث عدم الانتباه إلى موضوع واحد فقط من علم الإدارة والاقتصاد الحديث قد يخرجك من حلبة المنافسة العالمية على مستوى الفرد أو المؤسسة أو الدولة. وإن أحد أهم الأمور التي يجب أن تقوم بها في حياتك الشخصية وفي عملك وفي إدارتك لمؤسسة ما، بل ويجب أن تقوم كل حكومة أو إدارة بعمل هذا القياس وبشكل متكرر في السنة الواحدة، هي قياس المدة الزمنية لكل عملية في المؤسسة، ثم التفكير هل يمكن إلغاء العملية أو دمجها مع عملية أخرى أو تبسيطها أو أتمتتها. فمثلا بعض العمليات تحتاج إلى أيام، وبشكل سحري ممكن بعد أتمتتها أن تحدث في ثانية واحدة فقط. فتصور حجم الربح في الوقت والمال والجهد الذي يمكن ربحه. إذا كان لديكم أي أفكار أو تعليقات بالنسبة لموضوع تدفق العمل، فيرجى مشاركتها معنا ليستفاد منها الجميع في التعليقات. شكرا جزيلا. السلام عليكم. Thank you.